ويلا نبلش الجولة الأولى معي. وهلا رح نعصب عينين حسون. هاي أول إشي جبته لإحسان. افتح لسانك. ثومي صح. هاي جبت هاد لمؤمن. افتح فمك. شوكولاتة. طيب شو نوعها؟ نوتيلا صح. هاي هذا جبته لحسين. افتح فمك. اطلع لسانك. مش عارف. مش عارف. حمرا. Yes حمرا جد. ولو حمرا. لسان بس لسان. معجون اسنان صح. صح صح صح. وهاي ثالث اشي. يلا حسين. ايه ايه ابلع. سكر. لا بدك أخرى؟ اطلع لسانك أخرى. طحين. لا بدك أخرى؟ لا. ولا أنا استسلمت. تراب. نعم. تراب. تحت لسانك أخرى يا زلمة. أخرى أخرى. جوافة؟ No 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 أنا أمزح. جوافة. رابع إشي. مي. صح صح مي. افتح لسانك. ليمون صح. خامس شي. الحق. ملوخية. صح. افتح لسانك. كاتشب. غلط. ولا افتح. علبة عسل. لا أخرى بدك. دبس. آخر جواب. آخر جواب. لا ممكن أخرى. ما دوقتنيش. مربى. مربى شو؟ بعرفش. هي نقطة صارت إلي. سادس شي. الحس الحس الحس. شطة. شطة. مين تحب الشطارة؟ عرفتوا بهار اسود. لا. طب شو قول؟ بعرف بس نسيت اسمه. عرفت البهار. خطأ. والله شو هاد؟ فلفل أسود. والله لا أعصر في عينك أسود. سابع شيء. الحس. أخرى. لا لا، مخلل. افتح افتح كله. شوف، خذ خذ. جبنة بيضاء. لا. عرفت، زبدة. صح. آخر شيء ايش تحسب معك؟ بس شوي. سكر. سكر؟ يس صح. افتح. زعتر ناشف؟ لا. قول له. معك بس خيار. مرمية. صح صح. أنا فزت ومؤمن خسر. اكتبوا لنا تحت عقاب إله بالكومنتات. وهذا كان فيديو اليوم. لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe وتضغطوا على جرس التنبيه مشان يوصلكم كل جديد احنا بنحطه على قناتنا. و bye.